النهارده هنتكلم برضو عن قانون الجذب. ولما احنا بنقول قانون الجذب ما هياش قوي حته ان هنحقق ازاي اللي احنا عايزينه بس، لا، هي نظره كامله شامله للناحيه الروحانيه الحلوه اللي في قلوبنا كلنا، وكمان للقوانين بتاعت البشر على كوكب الارض، ونضيف على كده القانون الكوني اللي الله سبحانه وتعالى، قانون النوراني اللي بيحكم الكون كله. فأنا الحقيقة لقيت في كتاب بيتمشى مع كل الحاجات اللي أنا قايلاها في كل المحاضرات قبل كده. ده كتاب اسمه مايند جيم لكاتب اسمه جاري ماك، وانا كنت دايما مدركه ان احنا في حته خلل صغيره في الفرق بتاعتنا في التنافسيه، مع ان مستواهم عظيم، ولكن في حاجه ناقصانا لما بنلعب في الرياضه. يعني انا الشريط ده موجه للشباب وخاص بالرياضه، بس جمال الحدوته ايه يا جماعه؟ ان هو خاص بالرياضه وخاص بالعمل وخاص بالدراسه وخاص بحياتنا الاجتماعيه، بس النهارده هندخل للشباب من منظور رياضي. اي واحد عاوز يوصل لاعلى حاجه في مجال الرياضه لازم يفهم بعض النقاط اللي تفرق معاه قوي. اكيد انتوا عارفين جزء منها، ولكن التطبيق مهم قوي يا جماعه. فهديكوا فكره عن بعض النقاط وبعد كده هنتكلم بالتفصيل. يعني من ضمن الحاجات بيتقال learn to use your mind or your mind will use you. يعني انت درب نفسك انك تسيطر على عقلك، وان لم تسيطر على افكارك وعقلك، عقلك هيسيطر عليك، فهتلاقي دايما عندك نقطة ضعف في لعبك، في مستواك. ساعات تلعب حلو قوي وساعات يحصل دروب وما بتبقاش عارف ايه الدروب ده جاي منين. فهنشرح، بس زي ما قلنا في شق غيبي في النتائج اللي بنحققها. يعني عشان ابقى احسن واحد في اللعبه اللي بلعبها، في شق خاص بالله، طاقه الالهيه الله سبحانه وتعالى، وده غيبي احنا ما نعرفوش، انما في شق في ايدك انت تقدر تحققه. فاحنا دلوقتي بنتكلم على الفرق في الغرب بتطبق ايه علشان الرياضيين بتوعهم ساعات بنلاقيهم بينجزوا اعلى درجات الانجاز. واحنا لو انتوا في اللي انا بقوله النهارده لقطوا حاجه انتوا مش عارفينها، يعني يجوز انتوا عارفين كل الكلام وتيجي حاجه تلفت نظركم فتفرق معاكم قوي، لان احنا شبابنا بيلعبوا حلو قوي وقدراتهم عاليه قوي، بس في حاجه ناقصه احنا عايزين نوصل لها. فنقطه اولى بيقولوا للرياضيين اتعلم ازاي تستخدم عقلك بدل ما عقلك يستخدمك. دي واحدة نقطة هنتكلم فيها بتوسع شوية بعدين. قال لك actions follow thoughts and images. كل الشرايط اللي سجلناها قبل كده بنقول ان هي تقريبا زي الدعاء الحلو هو اللي بالصورة، وهو الدعاء القلبي اللي انت شايفه مسبقا. ما هو ليه ربنا مدينا قدرة على الرؤية القلبية؟ يعني قافلين عينينا كده وشايفين الحاجة اللي عاوزين ننجزها. فقالك ببساطة بيقولوا الرياضيين بتوعهم بره actions، الأفعال بتتبع الأفكار والصور. يعني الشيء اللي انت كده تهدي أفكارك وتركز على قلبك وتتنفس بعمق وتشوفه
على شاشة بيضاء انها اتحققت، ان مثلا ان بالصوت والصورة قلبك شايف النجاح وتحقيق اعلى مستوى، ده بيحصل. actions follow rules. مدى ممارستك العالية في خلال الماتش اللي هتلعبه ده بيتبع افكارك ورؤيتك القلبية. ادي 2. 3 دي عجبتني قوي، ودي دايما بقولها للشباب، اللي هو ما تركزوش على اللي انتوا مش عايزينه. انتوا عارفين لما قلنا قبل كده الشباب لما يقعد مع بعض وكله كلام سلبي نيجاتيف، كله هو معقولة هنحقق، هو بيقول لك don't look، بيقولوا بقى للرياضيين بتوعهم don't look where you don't want to go. لا تنظر ولا تركز على الشيء اللي انت مش عاوز تروح فيه او تنجزه او تحققه او تجذبه لحياتك. يعني انا قدامي، انت عارف المثل اللي دايما بنقوله، طالب واحد عاوز وظيفه، ما فيش داعي يقعد يقول انا ما مش هلاقي وظيفه، ده سوق العمل واقف، انت قاعد باصص على النيجاتيف، على السلبي. يبقى انت بتدعو بقلبك تحقق الشيء السلبي. في الرياضه بقى، انا مثلا واقف حارس مرمى، طبعا احنا عندنا احسن حارس مرمى في العالم، يعني في الماتشات الاخيره انجزوا حاجات حلوه قوي كل اولادنا، ولكن دي بنقولها كمثل، بس هي لاي لاعب في اي لعبه. لا تنظر للشيء اللي انت مش عاوزه. يعني مثلا واحد بيلعب جولف وجه وهم في ملعب الجولف في حشيش كده وفي جبال وعقبات وفي ميه، هو ممكن يركز انا مش عايز الكرة بتاعتي تدخل في الميه، انا مش عايز الميه، انا مش عايز الكرة تترمي جوه الميه. اذا هو عمل صورة قلبية ان الكرة تدخل الميه، او انا مش عايز الكرة دي تدخل الجون ده. نفس الحاجة، انا قاعدة اركز على الشيء اللي انا مش عايزه. فبيقول لك don't look when you don't want to go، ما تركزش، ما تنظرش للشيء اللي انت مش عاوز تحققه. قال لك حاجة تانية للشباب الرياضيين بره، بيقولوا لهم الفائزين winners، الفائزين focus on what they can control. يعني انت دلوقتي في ايدك تدريبك، في ايدك عدد ساعات اللي انت بتركز فيها عشان تنجز مستوى معين، في ايدك افكارك، في ايدك الرؤية القلبية، الشيء اللي انا بحلم بتحقيقه. انا مش هقعد احلم اقول انا مش عاوز يدخل فيها جول، انا عايز العب على اعلى مستوى. فبيقول لك الفائزين بيركزوا على الاشياء اللي يقدروا يسيطروا عليها، الباقي على ربنا. بس الشق الغيبي ده احنا ما بندخلش فيه وبنسلم قلوبنا لله سبحانه وتعالى، ولكن في شق في ايدك، مشاعرك تسيطر على غضبك، تسيطر على حاجات كتير في لعبك، ودي هنتكلم فيها بتوسع بعد كده. قال لك بقى حاجة آخر نقطة في النقاط دي، قال لك the mind programs the brain، العقل اللي هو أنا بسميه سوفت وير، البرنامج، العقل يبرمج المخ، الحاجة المادية فينا قابلة للبرمجة من العقل. و frequency of the brain can connect to the frequency of the whole universe. بيقولوا لهم انت قادر بترددات عقلك الذبذبية لما بتهدى
انك تعمل حالة وصلة مع طاقات الكونية كلها. ده بيقولوا لهم كده. احنا بقى بنفهمها ازاي؟ لما قلوبنا تبقى موصولة بالطاقة النورانية، وده احنا معظم لاعبينا ما شاء الله بيبقوا عاملين الخطوة دي، بس لما تبقى فاهمها بالتدريب انك انت قادر انك يجيلك طاقات انرجي جامدة قوي لما عقلك يهدى. وعشان كده احنا في الاسلام بنقول التسليم، بس لازم الاول نعمل اللي علينا. فاللي نعمل اللي علينا في التدريب، نعمل اللي علينا ان العقل ما يشوشرش بالافكار السلبيه. العقل، عقل الانسان له كذا حاله وعي. بره بيدربوهم انهم يهدوا خالص قبل اللعب، زي احنا بندخل نصلي نوصل للخشوع وبعدين نطلع نلعب. بس عشان يبقى خشوع عن حق لازم اللاعب يفهم ان في حالة وعي اللي هي قلقان وخايف لحسن يكسبونا. انا داخل الملعب وانا عندي القلق ده. القلق ده بيضيع يمكن 70 أو 80% من قدرات اللاعب، من مهاراته. فإذا بيقولوا لهم ايه؟ بيقولوا لهم انت عندك 2 حالة وعي تلعب منها. لما نقيس تردداتك الذبذبية وتكون بتلعب من مجال وعي ألفا الهادي الواثق الراسخ، انت كده هتكسب. لو انت ده قبل اللعب وبعدين تدخل على الملعب على طول، يبقى لازم نهدى، ما يبقاش فيه اكسايتمنت في العقل. وفي نفس الوقت ممكن تلعب من مجال وعي تاني اسمه بيتا. مجال وعي بيتا اللي هو قلقان عن النتيجة، قلقان من الفريق التاني. بقول لنفسي أنا لازم، مش عايز أخسر. ما ده غلط. أنا داخل واثق من لعبي وواثق من نفسي، بس بلعب من مجال الترددات الذبذبية المؤهلة للخشوع. فمن هنا بيحصل حاجة إلهية بتجيلك طاقة من الكون كله تساعدك، لأنك واحد أنت سلمت أمرك لله، 2 انت عملت كل الممنوعات ما عملتهاش، امتنعت عن اي صور سلبية في عقلك، امتنعت عن اي معتقدات ان الفريق التاني، انت مش بتركز ان الفريق التاني اقوى منك. انت داخل واثق في نفسك، واثق في طاقاتك النورانية انك هتنجح.